واش راك دير دادي؟ مسح training يا خوك تعرف. صح دادي حالة اللي تمسح فيها ارميها دادي ارميها. فنرميها انت مريض تاع نبيعها اخو، هادي تجيب bon prix في الدالة. بدبالة كاع شو طيبة دادي، واش حتجيب واش حتبيعها؟ جي معايا عشية دلالة. هاي لك عمو حاجة شابة. صح اخويا حبيبي هاي لك شوف. شحال دارت هادي حبيبي؟ هادي عطاوني 900، خرج من الدار برك عطاوني 900 يا خو. حرة كيف قديمة لبسها يا ربي زوج سوايع خو، والله يا ربي زوج سوايع. جاتني شوية صغيرة فاهم، هبطة كابا يا خو، شو الكوبا كي تحكمها تملك خو. واش رايك؟ زوج سوايع برك هادي ماشية. ماشية. السلام عليكم. سلام صح اخو. شوف شحال عطاو الخو؟ عطاو لي 9 يا خو. سليم هادي الكوبا. حبس سوا نديها خويا. يا خويا مليون تبيع لي. مليون السيد وقال لي مليون. انا عطيته مليون واحد نديها. مليون و50 تباع. يا خويا 12 نديها 12 c'est bon. صح صح بصحتك صحيح. ايه ارمي عليا تشيب ياك 50 يا هذا ما كان. مازال عندي هذيك الناصه شريك normal ياك تعرف نجيبوها دلاله طلع لي السومه ونستيكي. هذه السومه تباش لاصق قديمة هذا. يا ودي يشرو يتباع والله غير زيد لي 50 زيد. ايه روح ساهل تحت القهوة.